السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z والحلقة السابعة من الفيجوال بيزك ابلكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على خاصية Active Cell وسelection، ثم سنتحدث عن Offset وكيف نتعامل معها في تحديد الخلايا على أبعاد معينة من الخلايا الحالية أو من خلايا محددة. ثم سنتطرق إن شاء الله إلى ذكر بعض الخصائص مع عمل بعض التمارين العملية. فهيا بنا. Active Cell وسelection هما خاصيتان يستخدمان للإشارة إلى الخلايا أو الخلية الحالية التي تم اختيارها. Active Cell تشير إلى خلية واحدة فقط تم تحديدها. أما إذا قام المستخدم مثلا بتحديد نطاق أو مجموعة من الخلايا فليقوم بالتأثير عليها أختار selection. لا يصح أن أستخدم Active Cell مع مجموعة من الخلايا المختارة. كيف يتم استخدامه؟ على سبيل المثال في هذا الكود شيت 1 دوت رينج A1 دوت سيلكت، يعني تم اختيار الخلية A1 الموجودة في الشيت 1. دي أول خطوة. أستطيع بعد ذلك أن أكتب خطوة ثانية. Active Cell أي الخلية التي تم اختيارها اللي يقصد بها A1 دوت value أي قيمتها، اجعل قيمتها بتساوي 5. في هذه الحالة سيغير قيمة A1 ويضع فيها 5. إذا جينا لهذا الكود شيت 1 دوت رينج من A1 إلى G6 دوت سيلكت، يعني تم اختيار نطاق من A1 ل G6 كما فعلنا في الحلقة السابقة. الخطوة التي بعد ذلك أنا أريد أن أضع قيمة 5 في كل هذه الخلايا، فأكتب selection أي ما تم اختياره. لا يصح أكتب active cell لأنها ليست خلية واحدة. selection دوت value يساوي 5. سيقوم البرنامج بوضع قيمة 5 في جميع الخلايا من أول A1 إلى G6. يبقى هذا الفرق بين selection وactive cell. متى أستخدم هذه ومتى أستخدم هذه؟ طبعا يمكنني بدل كتابة سطرين في الكود بهذه الطريقة أن أقوم مرة واحدة بكتابتها بهذا الشكل. شيت 1 دوت رينج A1 دوت value يساوي 5، أي اجعل القيمة للخلية A1 الموجودة في الشيت 1 تساوي 5. اجعل القيمة لجميع الخلايا من A1 ل G6 الموجودة في شيت 1 تساوي 5. يبقى أستطيع أن أكتب سطر واحد بدل سطرين، وده طبعا أفضل في الكود. ده أول شيء بالنسبة للأكتيف سيل وسيلكشن. الخاصية الأخرى التي نريد أن نتعامل معها هي الأوفست. الأوفست بنكتب أوفست ونفتح قوس ونضع قيمتين، قيمة للصفوف وقيمة للأعمدة ما بينهما الفاصلة. كيف يتم عمل أو كيف يتم استخدام الأوفست؟ مثال رينج A4 دوت أوفست ما بين قوسين 4 2 دوت سيلكت، معناها قم باختيار الخلية التي تبعد عن A4 4 سطور وعمودين. طيب 4 سطور لتحت ولا فوق؟ و2 عمودين لليمين أم لليسار؟ هنا الصفوف إذا كانت القيمة موجبة أي أن أنا أنزل للأسفل، إذا كانت بالسالب معناها أطلع إلى الأعلى. كذلك الأعمدة لو بالموجب، لو قيمة موجبة 2 يبقى معناها أي عمودين على الأيمن، إذا كانت بالسالب أي تحرك عمودين يسارا. جميع هذه الأوامر هي نفس الشيء، تعطي نفس النتيجة. يعني ممكن أن أقول range A4 دوت offset 4 2 activate أي فعلها أي قف عليها أي اختارها. إذا خاصية activate تقريبا هي تساوي select. ممكن أن أقوم بكتابتها بشكل آخر range A4 دوت offset وأفتح قوس الرو offset نقطتين يساوي 4. أنا ممكن ألغي هذا تماما وأكتب 4 مباشرة. وممكن أن أحدد ان القيمه الأولى هنا هو بيحتفظ بكلمه رو اوفست لها، فممكن نكتب الرو اوفست يعني القيمه المتحركه بالنسبه للصفوف تساوي، بس بكتب نقطتين يساوي 4 فاصله كولمن اوفست نقطتين يساوي 2 دوت سيلكت او دوت اكتيفيت. اذا هذه الطريقه لو رايتها في اي كود من الاكواد هي نفسها هذه الطريقه، هي نفسها هذه الطريقه. طبعا هنستخدم اسهل طريقه او الطريقه السهله اللي هي ان احنا نضع الرقمين كم عدد الصفوف اللي سيتحركها
وكم عدد الأعمدة التي ستحركها سواء للأعلى أو للأسفل أو يمينا أو يسارا، ثم سلكت. سوف نرى هذا في تطبيق إن شاء الله. عند اختيار خلية أو مجموعة من الخلايا فإننا نقوم ببعض الإجراءات عليها. من ضمن هذه الإجراءات تغيير بعض الخصائص واستخدامها. سوف أقوم سريعا بشرح بعض الخصائص التي سوف نراها في الكود الذي سنقوم بتنفيذه لتسهيل فهمه، وإن شاء الله نأخذ كل منها بعمق أكثر. دوت فاليو، عندما أختار خاصية دوت فاليو لخلية تم اختيارها معناها أريد أن أغير قيمة هذه الخلية أو أضع فيها شيء، كلمة، تاريخ، رقم، أيا ما يكن. عند اختيار دوت فونت خاصية البونت لأي خلية معناها أنني أريد أن أغير في البونت أو طبيعة الخط اللي موجود داخل هذه الخلية. فدوت فونت ثم دوت بولد مثلا سوف أجعل الخط ثقيلا أو لون الخط أو مائل أو حجم الخط، أعدل كل تعديلات الخطوط يتم عن طريق خاصية دوت فونت. إذا اخترت انتيريور معناها الجزء الداخلي أو الخلفية للخلية، أستطيع أن أغير الخلفية للخلية عن طريق تغيير اللون، تغيير الرسم الداخلي لها إلى آخره من هذه الأمور. سوف نقوم بتجربتها إن شاء الله، ولكن هذا شرح سريع، وإن شاء الله في تطبيق الكود سوف نرى بدقة أكثر. في الملف الذي أمامنا، الهدف من الملف أن نقوم برسم لوحة فنية في هذا الإطار عن طريق استخدام الأوفست. قمت بإنشاء مجموعة من الأشكال على شكل أسهم من إنسيرت وشكل، وجعلت كل سهم في اتجاه معين للأعلى للأسفل يمينا يسارا وفي الزوايا الأربع. ثم قمت بإنشاء 8 أكواد كود لكل اتجاه من الاتجاهات: ليفت يسار، أسفل أعلى، يسار أعلى، أسفل يسارا، أعلى يمينا، أسفل يمينا. وبحيث أن بكل نقرأ على أي زر من هذه الأزرار أو أي شكل من هذه الأشكال يتم يتحرك المؤشر من المكان الذي يوجد فيه. لنجرب. أنا وقفت هنا، الآن سوف أتحرك يمينا، نقرة واحدة، أتحرك خطوة واحدة، خطوة ثانية، ثالثة، رابعة، سوف أنزل للأسفل، وبالتالي أنا أستطيع أن أقوم برسم أي شكل من الأشكال باللون الذي تم اختياره. وبالتالي نستطيع أن احنا نقوم برسم لوحة أو عمل برنامج مثلا للأطفال مع تغيير اللون وإلى آخره. كل ضغطة بحركة سواء يمينا أو يسارا على حسب اتجاه السهم، مثلا بهذا الشكل. ما قمت به هو أن أنا ربطت كل شكل من هذه الأشكال الساين ماكرو كما تعلمنا سابقا بالكود المكتوب. فلنذهب لنرى ما كتب في الكود. يمينا R_1، هذا الكود يحرك المؤشر خطوة واحدة ناحية اليمين. الكود عبارة عن سطرين. السطر الأول Active Cell، أي الخلية الحالية اللي أنت اخترتها أو أي خلية أنت تم اختيارها، وليكن أنا اخترت هذه الخلية الآن. دوت Offset، أي تحرك 0 سطر، يعني لا تتحرك لا أعلى ولا أسفل، مفيش أي سطر تتحرك فيه. و1 عمود بالموجب معناها يمينا، إذا تحرك عمود واحد يمينا واختر الخلية، يبقى سيتم اختيار الخلية اللي هي جنب هذه الخلية بالضبط. إذا أنا كانت هذه الخلية الحالية بهذا الأمر سوف يتم اختيار الخطوة أو المربع الذي يقع على أيمن هذه الخلية. ثم بعد ذلك في السطر الثاني Selection، أي ما تم اختياره، وكان ممكن أن أكتب Active Cell أيضا لأن Active Cell ستصبح هي الخلية الحالية. Selection أي ما تم اختياره اللي هتصبح الخلية ديت. Interior الجزء الداخلي فيها. Color أي اللون يساوي RGB كورال اللي هو هذا اللون اللي أقرب للبرتقالي. سوف أقف هنا وأضغط F8. F8 انظروا إلى الخلية. F8 تحركت الخلية يمينا خطوة واحدة. F8 مرة أخرى أعطاها اللون. كل الأكواد بهذا الشكل، كل التغيير في اتجاه الحركة.
فليفت يسارا لن يتحرك للأسفل ولا للأعلى، ولكن سيتحرك للأعمدة يمينا ويسارا، سيتحرك يسارا لأنها قيمة بالسالب. بالنسبة لداون سيتحرك سطر للأسفل ولن يتحرك في أي عمود. للأعلى سوف يتحرك سطر للأعلى ولن يتحرك في أي عمود. يو ال اللي هو upper left سوف أريده أن يتحرك بزاوية، يبقى سيتحرك يسارا سطر لليسار وعمود للأعلى. يعني هو في خلية هنا سيتحرك خطوة يسارا وخطوة للأعلى ثم يعطيها اللون، يبقى تحرك باتجاه يسار للأعلى، وهكذا وهكذا في جميع الأكوان. ثم ربطت كل شكل باتجاه المناسب له، وبالتالي في أي خلية عندما أقف عليها وأبدأ أتحرك بكل ضغطة سوف يتحرك حركة واحدة ويعطيها اللون، وبالتالي أنا أستطيع أن أقوم برسم أي شيء. ده مثال سريع على كيفية استخدام الأوفست. بالطبع لو طورنا الفكرة نستطيع أن نضع مجموعة من الأزرار لتغيير الألوان، ونضع اللون الأبيض كممحاة إن هي تبقى ممحاة لمسح الألوان، ثم تصميم لعبة ظريفة للأطفال ليقوموا بالرسم داخل الإطار المحدد. في الشكل اللي أمامنا الكود الأول اللي هو value sample، نجد إن احنا وضعنا قيمة رقمية في الجي 2، ووضعنا قيمة نصية في الجي 3، ووضعنا تاريخ في الجي 4. فعند وضع قيمة رقمية سيتم حسابها نضع الرقم مباشرة. أما إذا وضعنا كلمات أي شيء لن يتم حسابه نضعه ما بين علامات تنصيص. وإذا وضعنا تاريخ نضع التاريخ ما بين الهاتش، هاتش في البداية وهاتش في النهاية. لو نفذنا هذا الأمر نجد أنه في الخلية جي وضع الثلاث قيم كما هي. أيضا في فونت سامبل رينج جي 2، خلينا نمسح هذا، رينج جي 2 فونت بولد يساوي ترو، يبقى جعل البونت ثقيل، ثم فونت دوت كلر جعل البونت بهذا اللون البيس كيو. الفونت نيم غير البونت أن يكون اريال. فونت اندرلاين أن يكون أيضا تحته خط ترو. الفونت سايز أن يكون 20 ويضع القيمة هيلو. نطبق هذا ونرى ماذا سيحدث. نجد أنه في الفعل داخل جي 2 وضع الكلمة هيلو ببونت 20 وبخط اريال وباللون اللي هو البيسكيو المعروض أمامنا. يمكن كتابة هذا الكود بطريقة أفضل وأسرع بالنسبة للجهاز بأن نكتبه بهذه الطريقة. مثلا سنقوم بنفس تنفيذ نفس الشيء على جي 3. رينج جي 3 فاليو بتساوي هيلو، يبقى إذا سيضع هنا نفس الكلمة. لكن عندما أنظر إلى هذا الكود أجد أنه متكرر، هذا الجزء متكرر، هذا الجزء متكرر في كل الأسطر، في كل الأسطر، وبالتالي أستطيع أن أكتب with فراغ range جي 3 دوت فونت، أكتب هذا الجزء كله بدون النقطة، بدون النقطة، هذا الجزء كله بعد كلمة with، ثم أغلق بإند with، يعني with ونهاية الwith، ثم في الداخل أضع النقطة مع الخصائص. نفس الكود، نفس الكود سوف أقوم بتنفيذه. نجد نفذ نفس الكلام على جي 3، يبقى هو نفس الكود بالضبط، ولكن هنا اختصرنا كثير من الأسطر، وهذا أسرع وأفضل للجهاز. يبقى نستطيع أن نستخدم with وend with ونضع الأشياء بداخلها، والجزء المتكرر نضعه أمام الwith. أتمنى أن يكون هذا واضحا. هذا الكود هو نفس هذا الكود بالضبط. في هذا الكود with range G3 interior اجعل الكالر ريد واجعل الباترن 6.
رقمها 6. end with. تعال ننفذ هذا الأمر. نجد أنه فعلا وضع الخلفية باللون الأحمر وبالرسيمة 6 تعبر عنه. الخصائص اللي نتيجتها true معناها ينفذها يحققها. إذا كتبنا يساوي false معناها لا يحققها. يعني لو كتبت font.bold يساوي false يعني لا تجعله ثخينا. أما إذا كان true فاجعله ثخينا. إذا true يعني صح، false يعني خطأ. بكده نكون احنا وصلنا إن شاء الله لنهاية حلقة اليوم. إن شاء الله الحلقة القادمة بإذن الله سوف نتحدث عن نفس الموضوع، وهناخذ خاصية جديدة وهي في غاية الأهمية ومن أقوى الخصائص التي سوف نستخدمها بعد ذلك. نراكم على بركة الله.